شوف انا بتكلم بعد اكتر من 50 سنة محدش قال الكلام ده بشكل علني ومحدش يسألني ولا كلمة لاني مش فاهم اي حاجة من اللي انا بقوله. نعلمهم الحقيقة، العلم، العلم الحقيقي، ان الحكاية كانت كده واحنا كنا كده والرغم من كده عملنا كده، ودي المعجزة. بتقول ايه يا ابني انت؟ البتاعة اللي انت عملتها دي مش علينا. قول كده البتاعة اللي انت عملتها دي كده، قولها كده، قولها انا عارفها، بس قول انا عارف انا البتاعة دي كده، وانا اقول يا رب اهي البتاعة اللي انا بشوفها في الكتابة اهي. يا جدع والله العظيم يا جدع، ده انت هايل.